جديدنا. جديدنا. تاج الراس القعقاع أبو درب، القعقاع أبو درب. آخر ما توصل إليه الجهل والحماوة، وتزامنا مع قرب الانتخابات، القعقاع أبو درب خير من تسلم له صوتك حتى تغسل إيدك من العراق. القعقاع أبو درب مزود ب remote control، بس الريموت بيده مو بيدك وهو يتحكم بيك. أبو درب أبو درب يحتوي على العديد من الوضعيات: وضعية التهديد، وضعية الطائفية، وضعية الإيمان والتقوى. لا، هاي وضعية الفهاوة مو وضعية الإيمان. القعقاع أبو درب سهل الخزن لاستخدامه وقت الضرورة. القعقاع متوفر بقياس واحد فقط، 56. اتصل الآن واحجز تاج راسك واحصل على هدية. الهدية هي بدلة عسكرية يستخدمها تاج راسك للتصوير فقط وليس للقتال. القعقاع أبو درب يهدد كثيرا، يخوزر كثيرا، لكنه رب البوخة. ملاحظة: يوجد لدينا تاج راس من العنصر النسوي.